اخوان، تنتمنى هذا الفيديو يلقاكم في احسن صحة وعافيه. اليوم الاخوان، المغرب تسجل 3170 حاله جديدة كورونا فيروس، 3104 حاله شفاء و84 حاله وفيات، الله يرحمهم. في الوقت اللي ايطاليا الاخوان اليوم تتسجل واحد العدد ديال الحالات قليل، لانه التحاليل تتكون قليله. اليوم سجلت ايطاليا 25271 حاله، 10215 حاله شفاء و356 حاله وفيات. اليوم عندكم واحد الخبر زوين الاخوان. اليوم واحد البلاغ ديال الديوان الملكي بالمغرب تيقول بانه الاسابيع المقبلة راه غادي نبداو في اللقاح ديال كورونا في المغرب، يعني الناس غادي يبداو ياخذوا اللقاح وغادي يبداو، يعني راه عنده واحد الفعالية 90%. منظمة الصحة العالمية بالدور ديالها تتاكد الكلام ديالهم وتتقول بانه هاد اللقاح راه مزيان، وفي مارس راه غادي يكون، يعني بحلول مارس غادي يكون يعني الناس كاملين، يعني متاح لكل شيء، اللقاح غادي يكون متاح لكل شيء. فيديو غير او ال reddito emergenza. المهم راه شرحت لكم كيفاش تدفعوا الطلب من الدار بلا ما تمشيو ديروا la fila، تمشيو تقلبوا على شكون يدفع لكم الطلب. يكفي انه يكون عندكم SPID. الناس اللي جا استافدت من ال rata الاولى والثانية والثالثة راني وريتهم كيفاش يمشيو يكونتروليو ال pratica ديالهم، وكذلك وريتهم فين يعرفوا واش ال pratica ديالهم تقبلات ولا لا. كون هذا الدفيع هذا غادي يبقى من دابا حتى الاخر ديال الشهر. المهم راه غنوريتهم البلاصة فين يمشيو يشوفوا الا تقبلات راه غادي برا، تقبلات، ما قبلاتش يمشيو يدفعوا من الاول. يعني الا توصلوا بالراتات in automatico مرحبا، ما توصلوش يدفعوا ال domanda من جديد وهما وزارة. اللي تابعين القنصليه العامة للمملكة المغربية في فيرونا، اليوم حتى هي دارت واحد البلاغ وعطات واحد الايميلات فين تقدر تاخذ appuntamenti مجموعين وداكشي. المهم القنصليات هذه المرة يعني راه فكروا مزيان وغيوليو يديروا بال appuntamenti، غادي يعطوك appuntamenti ويقدر ما تمشيش، يقدروا هنايا غادي يقولوا لك اشنو باغي، يعني smart working، حتى هما غادي smart working، غدير الطلب ديالك، غتصيفط لهم الوراق اللي عندك، غادي يصوبوك وغادي يردوا عليك. ها هما الايميلات كما تتشوفوا الاخوان، غنبين لكم بشوية بشويه. هادو الاولين باسبورات، stato civile، وكذلك ال notarile. الباسبورات، الحالة المدنية والتوثيق، هما هادو الاخوان راهم تيبانوا. دابا الاخوان غادي نمشيو للجهة الاخرى، يعني ديال المملكة المغربية اللي كاينين في ايطاليا، يعموا هذه القضية هذه، يعني باش ما يكونش هذاك يديروا، راك عارف المغاربة راه ما كاينش ذاك النظام. راه ذاك العام داروا شوه في طورينو. تنتمناو كلشي، يعني ديال روما، ديال نابولي، كلشي بغيناهم يقادوا هادشي، ديال باليرمو، كلهم يديروا نفس هذه القضية هذه ب l'appuntamenti. نتواصلوا بشي حاجة الاخوان راني غادي نقولها لكم.